صح فطوركم. اليوم من عاصمة الغرب وهران صديقنا حمو جاب لنا الممثل المعروف قدور بن قدور، والمعروف ببساطته طيبته وفنه. واليوم رايحين نشوفوا معاكم واش رايح يصرالو في دار الخلايع. السلام عليكم. تلاقينا. Ça va بخير. السلام عليكم. قدو. لاباس. لحيتو خلاص. Ça ça va، راكم مليح؟ خير bien. الحمد لله. الحمد لله، ça va، عجبكم؟ C'est bon. شوف ها c'est une villa coloniale. هذيك هذه خلوها هكا خبره. ها؟ خلوها هكا. Bon. صافي. هذه c'est une villa coloniale، donc c'est 1898، مولاها قوري. Oui، هاي اللي كان مكتوب الفوق قوري. ودي خلو مقابل خلو. دوك المقبرة هذه مرت مول الدار القوري، وهذيك بنته، وهذا عساس الدار. ومازالوا هنا هادو مازالوا. لا لا، هنا مالين عساس الدار، مرتو وزوج بناتو عايشين هنايا، donc كي راهو هنا. ماتوا. Bon أه؟ ماتوا. لا لا، هنا كي راح القوري. يا اخي خلى عساس مور. خلا une famille هنايا. Une famille، صح. هو كي مات باباهم هنايا دفنوه لهنايا، دوك قعدت بنته ولا الطفل اللي جاز وليدو و شو؟ قعدت بنته واه. ومرته ووليدو هذا اللي جاز دوكا، فهمت؟ وهذا قبر تاعهم، voilà. بصح لا ما فهمتش انا، بصح حنا الفيلم زعما هنا زعما هنا حنا تورنا. جينا فرنسا، انا هو jardinier. Voilà. Jardinier jardinier. ولا نخدم هنايا. مرحبا بكم، جوز جوز، تفضل خويا، مرحبا بك يا ودي. إيه، منيرة la productrice. Ouais, ça va, bonsoir. انت اختي productrice، طولت علينا بالك. Pardon؟ شوية طولت علينا. معليش، نكون شوية parce que bon انا c'est اليوم بديت، فهمتوا؟ اليوم دخلنا la villa، donc كاين déménagement تاع le plateau et tout، donc سمحوا لي. Voilà. هيا. Désolée pour. Voilà. Bien, bien, bien. فقط كاين problème، دوك هما مالين الدار هادو خايفين يحوزوهم، هما عن بالهم كي جينا نتورنيو دوك يحوزوهم من الدار، ينحوهم، القاوري يحوزوهم، يولي يكري à chaque fois، c'est pour ça que. شكون هادو معلمين دار هادو؟ دوك نحكي لك، لا خلاص واش فهمني. هذا الفيلا تاع القاوري. صح. القاوري ماشي عايش هنا. صح. راح. راح. خلى ناس يعيشوا هنا، صافي دوكا 40 سنة. مازالهم هنا. خاصنا نكمل لك بالعقل، نكمل لك بالعقل. خلى الناس عايشين لهنا باش يعسوا الدار au même temps protéger. ما يخرجوا يحوسوا هادو ولا كيفاه؟ يخرجوا، دوك حنا كي جينا كرينا اللي عطينا لهم دوكا une chambre. واه. دوكا كي جينا كرينا حنايا عن بالهم باللي راح يحوزوهم، خافوا يولي يكريها chaque fois، ما كاش وين يروحوا. سما يحوسوا هادو les familles. حنا tournage تاعنا زعما هنا نجيو خدمين زعما في دارنا. صح. لا لا. Jardinier. نعم، en réalité خايفين يحوزوهم منا parce que دوكا هو ما كانش يعرف، mais proposa لنا واحد ويكري بسومه شابه، donc خافوا دوك يولي يكريها chaque fois. يقولوا كان عندهم 8 دقيقة برك. اسمح لي. اسمحي لي. بصح اسمح لي خويا، دوك هذا problème تاعنا حنا دوك نريكلو ال problème، حنا ماذا بينا دوكا pour le casting باش نهضروا، ندخلوا نبداو نهضروا قبل واش كاين واش ما Bon voilà. كاري كاري معاهم. انا كاري على القاوري، كاري على القاوري. دوك انت زعما كي يجي القاوري زعما كنت يخرجكم ولا كيف؟ ماشي حنايا، حنا كاريين. انتم ال problème بين القاوري وهو ما عن بالهم حنا راح نحاوزوهم، راح نشرو الدار. اه صح هكا. فهمت؟ C'est pour ça ماهمش عاجبهم الحال، كانوا نخدموا فيها، هذا ما كان. ايوا واش حتى ال tournage تاع الفيلم هذا اللي قلت لي نتايا كيفاش زعما كان؟ هنايا tournage. هنا tournage. هنا tournage. انا نجي مع فرنسا. واه. زعما ندوق دارنا. صح. ونلقاو الناس اخرين يسكنوا بلاصتها وانت jardinier تاعهم. صح. Voilà. وفاصل. معليش، فوتو دقيقة برك. فاصل قدو. عاود لي واحد اخرى خصني شوية. بزاف. Oui، voilà. Juste تضحك تضحك ولا؟ C'est برك، bon c'est pour réalisateur برك. انت ثاني دير casting؟ انا Bon هو c'est bon، c'est validé، c'est باش نقولوا. انا حمو. اه. C'est toi حمو. انا نقبلو فرنسا، زعما نجي فرنسا نعمر نعمر. وهذا jardinier. واسمك؟ بن قدور قدور. فرنسا قدور اللي ندير هنا قبله، c'est mon ami. اللي دير انت راني قابلها انا ثاني. Parce que يخدم معايا في la même équipe. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. خدم déjà خدم. واه، c'est bon comédien. تسمى c'est باش قدور؟ Non. سيدي عايشه ليه ولا في؟ عايشه ليك، mais نجي لهنا quand même نعرف واش كاين واش ما كاينش. راك ما عندكش تلفزيون؟ Non، عندي la télé. ايوا كيف ما تشوفين. ما عرفتكش، désolée، c'est pas. لا معليش، لا c'est obligé، لا. اه، c'est pas انا اليوم انا عرفت. ولا تعرفيني ولا تعرفينيش؟ معرفتك. Si si، نعرف. شفتني؟ Si si. هذا معروف عليا انا. ماشي. معليش. الحمد لله. Non، c'est pas grave. وقف دقيقة. حبس. شوف شوف. Voilà، تشوفوا l'ardoise نتاعي. Voilà. ماشي في كغط. خلصنا الفوار. Bon، في سيدي عندك un CD ولا تاعك واش خدمت ولا؟ Parce que c'est باش نشوفوا. ال CV، جبت ال CV تاعك؟ لا لا، ما جاتش، ما قاليش انا. واش كاين؟ انا بعث لكم السي دي تاعي. Non، CD، CD. ال CD كاين في السوق، في des ال marché. فيديو ولا؟ كاين plein. كاين. هي باش نوروها ال réalisateur. معليش، درنا حاجة صغيرة برك. C'est bon. Démonstration صغيرة برك. Démonstration. حاجة هكا. هكا صح. Voilà، كيما شوف livre، حنا باش نشوفوا برك la silhouette تاعك. Je suis jardinier. سمعوني يا ناس، هدرة قاسية توجد هنا في المسرحية. شوفوا سي يفوح ودخل دينا باش يحوس غير على خدمة وهاي نادي. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. هذه cette présentation تاع المسرح. ايوا. كان premier طابل. ديروا حاجة شغل زعفان، ماشي تغني. حاجة زعفان. زعفان بالبيم ولا؟ شوف شوف، libre كيما حبيت، زعفان، des grimaces et tout. اي صح. زعفنا معك. هاي قولي action. Action. هذه دارنا، هذه فيلا تاعنا هذه. رزقنا هنايا. انت غير jardinier، ما دخلش. Jardinier بصح خدام، انا نخلص بعرقي يا خويا، ودوك الخلاص ما كانش. انت تحوس على الخلاص؟ نعم، نخدم باطل حلال اخويا. انت ماشي مضايق تخدم باطل. انا نخدم باطل، هذيك ما كاين، ما كان كاع يخدم باطل في الجزائر، ما كانش كاع الناس تخلص. واه. تعرف تشطح؟ نعرف نفسي. Parce que jardinier هذا خفيف شوية. استنى، كيف نقول لك action، action. ربي ربي وخلوني سي حمو خيي. صغر شويه، صغر. ايوا. ايه ايه ايه. ايوا. ايه. Très bien. هذه فيها فلوس خويا. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. لا لا. تفضل. يعطيك الصحة. غادي يرقص. هاو مي تكون تروزي. متروزي تاني، يا كاين ربي، كاين ربي، تفوت هاك تروزي تغني حضرتها مرة. معليش نهضر؟ ها؟ C'est bon، نقدر نهضر؟ روح هكذا اختي. Parce que انا هضرت ما كنت تضحكوا منا. دابا bon بشير، vraiment désolé parce que c'est pas professionnel، désolé. Ouais، désolé. حنا ولا هي؟ خلينا نحضر parce que ساعة نهضر مع هذا. معليش معليش، لا دقيقة برك. لا لا، نقول لك نحكي. لا بصح على بابا زعفرينة. اسمح لي، اسمح لي، هي جات اليوم. واه. انا ثاني جيت اليوم. صح. Parce que انت جاي plus professionnel. معليش، انا نجي كيما نقول لك، يجوني شي واحد ولا كيما يكون يخدم ما يخدمش مليح نساعفوه. واه. ما عجبكش ما ما تقبلوش عجبك. وخلاص. Voilà، اذا ما عجبك معليش، ما نزعلش منك انا. انا كنت زعفانه parce que من مقبلتي زعفانه على خدمت معاه، والله غير ندمت. ابت انا اللي حبيتوك اخويا، قلت السيد. نعيط لنادر، انا سمحت. بلي يقول، بلي يقول حلا مرة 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 صعيب يقولها بالك. نعيط لنادر. ايوا. والله خواف يا خويا، اسمح. خويا ما خدم jardinier انا. رباني. الله يستر. الو oui. باباك موت الدار. نادر تعيش خو، ما قلتليش بلي كاين الاخر يدخلوا يحطوا لنا. قالت لك une famille راهم كارين هنا. لا اله الا الله، نادر. تعاود تولي هذيك. نادر. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله، انا ندمت خدمت معاهم. ملوطو. ندمت. ملوطو. روح روح شوفر، اديني للدار، اديني لدارنا. كاستي. يجري على رجل وحده. هاي ما الحية كي دايرة؟ شوية. اختي تعرفي اختي، بارك الله فيك، الله يعطيكم الصحة خويا. صاير القلب رايح بس اخويا، واعرة واعرة. هاي اللي هاي جنيه، هاي جنيه، هاي هاي. ولد عمي اختي ضحكت علينا القهوة. ماشي هي، ماشي هي، هاي تاع القهوة، هاي تاع القهوة. وهذه اللي خلعتني الاولى. تشرب تشرب تشرب. في خاطرك انت داخل عني ما بيدي تبلع مليح. عمو كلمة. كان حتى ناس تجي وتضحك، انا دارها صحيح. c'est caméra cachée الشروق TV. يا خويا الله يعطيكم الصحة، صحة رمضانكم. شو درا شو درا؟ ربي نفسي جبت نجري قلت لك بيستا. كلمة مشاهدين الشروق، مشاهدين الشروق. مشاهدين الشروق ونشكركم بزاف، وربي يطول عمركم والله يحفظكم والله يستركم والله يخليكم. شكرا، بارك الله فيكم. هذه ما.